ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا من الذين هدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أما بعد، فمرحبا بكم أعزائي المشاهدين في قناتكم قناة سلام الفضائية. ونذكركم أعزائي المشاهدين بأننا نستقبل تلاواتكم على الأرقام التي تظهر على الشاشة تباعا طيلة مدة البرنامج، أو على حساب شبكة التواصل أو حساب شبكة سلام الفضائية في منصات التواصل الاجتماعي. فمرحبا بكم. نذكركم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقوله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. والذي يقرأ القرآن أو يقرأه وهو عليه شاق أو يتعتع فيه فله أجران، كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال نبيكم صلى الله عليه وسلم: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول ألف حرف ولام حرف وميم حرف. كان قد توقف بنا المسير في تفسير سور جزء عامة، وها نحن في ختام هذا الجزء المبارك من كتاب الله سبحانه وتعالى، وهو الجزء 30 جزء عامة. وكنا قد شرحنا في الحلقة السابقة سورة الإخلاص، قل هو الله أحد. وها نحن في هذا اليوم نختم سورتي الفلق والناس. سورتي الفلق والناس والإخلاص تسمى المعوذات. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ في بادئ أمره من عين الإنسان والجان، فلما أنزلت هذه السور تعوذ بهم النبي صلى الله عليه وسلم وترك ما يتعوذ به في بادئ أمره. وفضل هذه السور موضوع هذه السورتين، سورة الفلق وسورة الناس، وهي الاستعاذة من شر الجنة والناس والوساوس وعقد السحر ونفث المبطلين والمشعوذين والدجالين. تعوذ النبي صلى الله عليه وسلم واحتمى بهذه السورتين، أعني سورة الفلق وسورة الناس. فضلهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأها في دبر كل صلاة. كان النبي صلى الله عليه وسلم من هديه عليه الصلاة والسلام أنه كان يقرأها في دبر كل صلاة، أي بعد ما انتهى المرء من صلاته يداوم عليها النبي صلى الله عليه وسلم لما لها من تعوذ وحماية من الله سبحانه وتعالى من الجنة والناس ومن كل شر خلقه الله سبحانه وتعالى. كذلك من هديه صلى الله عليه وسلم أنه كان يقرأها قبل منامه صلى الله عليه وسلم في فراشه صلى الله عليه وسلم. كان يجمع كفيه وينفث فيهما ويقرأ: قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس 3، ثم يمسح بهما جسده الشريف صلى الله عليه وسلم. كذلك من فضائل هذه السورتين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستشفى بها. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا وجع في موضع في جسده الشريف كان يضع يده وكفه اليمنى على ذلك الموضع ويقرأ: قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، ويبرأ بفضل من الله سبحانه وتعالى. ولذلك أمرنا الله سبحانه وتعالى
وأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بأن نستشفي. خير الأدوية وخير الدواء هو الاستشفاء بكلام الله سبحانه وتعالى، لأنه هو الملك، هو الملك والمتصرف والكريم سبحانه وتعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم: ألم تر أنزلت علي آيات لم ير مثلهن قط، قال: قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. وعائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها وعن أمهات المؤمنين كانت رقت النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه الأخير واستعاذت من الشيطان الرجيم وقرأت عليه قل هو الله أحد والمعوذتان كما ثبت في الأثر الصحيح. هذه فضائل هذه السورتين. والمتأمل في موضوعات هذه السورة بادئ ذي بدء، نريد أن نتكلم في حقيقة عداوة الشيطان لبني آدم. الشيطان توعد بني آدم بأن يغويهم عن صراط الله سبحانه وتعالى. قال ربنا سبحانه وتعالى حكاية على لسان الشيطان وإبليس رأسهم، قال: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وقال في آيات أخرى: قال لأغوينهم إلا من اتبعك. وقال في آيات أخرى: إلا عبادك منهم المخلصين. من هم المخلصين؟ الذين أخلصوا لله سبحانه وتعالى وأخذوا بدين الله سبحانه وتعالى وفي أمور حياتهم. ومن ذلك الأخذ قراءتهم ومداومتهم على المعوذات والتحصينات، التحصينات التي تحمي الإنسان المؤمن المسلم من شر الجنة والناس ومن شر الفلق ومن شر كل ذي شر. التحصينات التي أمرنا الله سبحانه وتعالى ونبيه صلى الله عليه وسلم. أول بادئ ذي بدء أن نعلم بأن العداوة مشرعة من يوم خلق الله سبحانه وتعالى لإبليس هو حتى تقوم الساعة. قال: لأغوينهم، بل وأقسم بعزة الله، قال: فبعزتك. قال إبليس أقسم بالله سبحانه وتعالى، قال: فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين جعلنا الله وإياكم من المخلصين. هذا بادئ ذي بدء. الأمر الآخر أن الشيطان يعترض على بني آدم وخاصة المؤمن المسلم في كل شؤونه. ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان ليجري في أحدكم مجرى الدم. الشيطان يجري، ليس هو داخل في أجسادنا، لكن يجري في بني آدم مجرى الدم، أي أنه يعيش ويتنفس في كل أمور حياتنا ويدخل، وذلك من باب الوساوس والتلبيس. وسنذكر الوساوس والطرق التي يدخل بها الشيطان. هذا أمر آخر بأن الشيطان يجري من بني آدم وفي بني آدم مجرى الدم. إذن علمنا أن الشيطان بيننا وبينه عداوة أبد الآبدين إلى أن تقوم الساعة، وعلمنا بأنه يجري مجرى الدم، وعلمنا عداوته. والآن علمنا ثالثا، علمنا التحصينات. من ضمن التحصينات أن الإنسان يداوم ويردد ويتمتم صباح مساء بقل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. ونبينا صلى الله عليه وسلم لم يترك الإخلاص، قل هو الله، قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس صباح مساء، كما هو الوارد في أذكار الصباح والمساء، بأن المؤمن يداوم على التحصينات الشرعية صباحا ويداوم عليها نفس هذه التحصينات مساء. لماذا؟ خشية الوقوع في شراك الشياطين. وتعلمون بأن الشيطان يقعد للإنسان في كل أموره،
إن كانت في أمور الدنيا أو كانت في أمور الآخرة وهي أشد، وأمور الدين وهي أشد. وللشيطان طرائق كثيرة ربنا حذرنا منها. أعطانا ربنا سبحانه وتعالى قاعدة عامة في ذلك، في معرفة طرق الشيطان ودعوته لبني آدم وإغواؤه له. القاعدة الأولى تقول: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوة، لا تتبعوا خطوات الشيطان. الشيطان يأتيك على خطوات وعلى مراحل، ويتدرج معك في الإغواء والفساد حتى يهلكك. هذا هو الشيطان. لا يقول الإنسان فينا أن لا يستطيع الشيطان أن يغويه، أو لا يستطيع الشر أن يغلبه، أو لا يستطيع الفساد أن يفسده. لا، ربنا نبهنا على أمر الشيطان، قال: لا تتبعوا خطوات الشيطان. خطوة ثم تعقبها خطوة ثم تعقبها خطوة ثم تعقبها خطوة ثم يعقبها تنازل ثم يعقبها تراخي ثم يعقبها تباطؤ ثم يعقبها استسلام ثم يعقبها الوقوع. هذا هو سبيل الشيطان وإغواءه لبني آدم. قال ربنا سبحانه وتعالى: قل يا محمد أعوذ برب الفلق، أي أستجير وأستعيذ وأحتمي وأتحصن في جنابك يا الله. قل أعوذ برب الفلق، والفلق هو الصبح على قول أكثر كلام المفسرين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. ونبينا صلى الله عليه وسلم، تكلمنا في بادئ الأمر، كان يستعيذ من أمرين اثنين: من عين الإنسان ومن الجان. فلما أنزلت هذه الآيات، أعني هذه السورة التي حوت وأدخلت كل شر خلقه الله سبحانه وتعالى، قال ربنا: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق من الإنس ومن الجن ومن الهوام ومن الدواب، من كل شر على الإنسان. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. وفي هذه السورة، أعني سورة الفلق، ربنا سبحانه وتعالى استعاذ من 3 أمور. أمرنا أن نركز على الاستعاذة من 3 أمور بالأخص. قال ربنا: من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب. قال: والغاسق قال بعضهم النجم، وقال بعضهم القمر أو القمر. ومن شر غاسق إذا وقب، وقال بعضهم الليل إذا اشتد ظلامه. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يستعيذ من طوارق الليل والنهار وكذلك حذرنا وأرشدنا النبي صلى الله عليه وسلم ألا يسعى الإنسان في إخبار الناس ليلا في أمر يزعجهم، بل ينتظر إلى الصباح ثم يحدثهم. استعاذ النبي صلى الله عليه وسلم من شر طوارق الليل والنهار. قال ربنا: من شر ما خلق. ما هو الشر الذي خلقه في هذه الآيات؟ ومن شر غاسق، يستعيذ ومن شر غاسق إذا وقب، يستعيذ من شدة الليل وظلامه، ومن الأخبار التي تأتي في الليل التي قد تكون مزعجة. ومن شر النفاثات في العقد، النفاثات الساحرات المشعوذات الدجالون الذين ينفثون، وبالأخص الساحرات. ومن شر النفاثات في العقد التي تعقد عقدا وخيوطا وترقيها بشركيات وكفريات. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. والحسد هو تمني زوال النعمة عن الغير.
هذه النعمة أي نعمة كانت من أمور الدين والدنيا، يتمنى الإنسان ألا يكون له ذاك الرجل أو تلك المرأة ألا أن يمحق الله جمالها، أن يمحق الله المال عن ذاك الرجل، أن يمحق الله الصحة والعافية عن ذلك الشاب القوي الفتي مفتور العضلات، أن يمحق الله عافيته، أن لا يتمنى الخير لتلك الأسرة، أن تتمنى الشر لتلك المرأة التي لها من الأولاد الذين يبرونها وهي عقيم، تتمنى الشر لهم. الحسد هو تمني زوال النعمة عن الغير، زوال النعمة عن هذا الحسد. وأعظم الحسد كما ورد في كتاب الله سبحانه وتعالى أن أعظم الحسد الذي يأتي من الكفار والمشركين على ما معنا من دين الله سبحانه وتعالى والهدي الصالح. ألم يقل ربنا سبحانه وتعالى: ود الذين كفروا من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا، العلة حسدا من عند أنفسهم. لماذا؟ من بعد ما تبين لهم الحق. يحسدوننا على ديننا. أعزائي المشاهدين، هذا الحسد قائم في أنفسهم حتى تقوم الساعة. لماذا؟ لما معنا من الحق بنص هذه الآية الشريفة. لماذا؟ لأننا أهل حق وأهل هدي قويم من الله سبحانه وتعالى، أمة النبي صلى الله عليه وسلم. يحسدوننا كذلك كما ورد، كانوا يحسدوننا على أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث فينا. ألم يكن اليهود في يثرب، أعني في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، كانوا يؤملون بأن يبعث فيهم نبيا، فلما علموا بأن النبي صلى الله عليه وسلم قرشي مكي أخرج وبعث فيهم وهو أصل العرب، ثارت ثورتهم، فأصبحوا يكيدون للنبي صلى الله عليه وسلم المكائد صباح مساء، صباح مساء. وهذا هو ديدنهم، المكر بالليل والنهار، والله من فوقهم يمكر بهم والله خير الماكرين. يحسدوننا على النبي صلى الله عليه وسلم، ومن قبله يحسدوننا على دين الله الذي امتن الله به علينا. نحن أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير الأمم وآخر الأمم، عليه أفضل الصلاة وأتم السلام. ولذلك الإنسان من شر حاسد إذا حسد، والحسد يقتل المرء عن المحسود، وذلك لغلبة الشيطان في عين الحاسد، وذلك لغلبة الشيطان في عين الحاسد. الحاسد هي نفس لا تؤمن بقضاء الله وقدره. الحاسد هي نفس لا تؤمن بالقوي القادر. الحاسد هي نفس لا تؤمن بأن الله هو الرزاق، وهو الذي قسم الله بين العباد أرزاقهم من قبل أن يخلق هذا الحاسد. والحاسد يعيش يومه وليله في حسرة، يموت آلاف المرات وهو يشاهد المحسود. هذا هو الحاسد، كيف يهنأ عيشه، وكيف يعيش، وكيف يتنفس ليله ونهاره وهو حاسد لعباد الله سبحانه وتعالى، غير مبالي بما يكون ويقع عليهم من الضرر والأذى النفسي والجسدي في أسوأ حالاته. هذا هو الحاسد. تدخل الرجل القبر وتدخل الجمل القدر، هذا هو عين الحاسد. ولذلك بعضنا يتعرض للحساد. كيف؟ حين يباهي بما معه من مال وجاه ومتاع الحياة الدنيا،
ألم يقل نبينا صلى الله عليه وسلم يعقوب لبنيه: يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. لماذا؟ حسد الناس، وهي خصلة مذمومة في نفس غير سوية، أصلها وطبعها رؤية الغير وعدم تمني لهم. قال ربنا سبحانه وتعالى: ومن شر حاسد إذا حسد. كذلك أن المرء لا يعرض نفسه لمواطن قد يصاب فيها الحسد. أمر آخر أن الإنسان يحسد إذا كان كذلك في بعض حالاته، يحسد إذا كان بعيدا عن التحصينات الشرعية، بعيدا عن تحصين نفسه وأهله وماله، بعيدا عن ذلك، لا يأبه بنظرة الناس إليه ويشتكي بعد ذلك. لماذا؟ لأنه بعيد عن التحصينات، كل أبوابه مشرعة للشياطين، أعني من الإنس والجن، أن تنظر إليه، وهو ليس له حصون، قلاعه مفتوحة، وليس له حراس يحرسون قلعة إيمانه وقلعة نفسه. لماذا؟ لأنه لا يقوم على حصن وحماية نفسه. كيف تحمي نفسك أيها المسلم وأيتها المسلمة؟ بأن تقرأ المعوذات صباح مساء كما أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم ليلا ونهارا. والسورة الأخرى: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. ربنا سبحانه وتعالى هو الحاكم المتفرد في سلطته، العظيم بعظمته في هذا الكون الفسيح، يحكم ولا معقب لحكمه. قال ربنا: قل يا محمد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. والوسواس هو الذي يصيب المرء في نفسه من وساوس الشيطان وخنسه. وساوس الشيطان: يوسوس الشيطان بأنك لم تتوضأ، يوسوس لك الشيطان بأنك لم تصلي، يوسوس الشيطان بأنك قد تكون غير مسلم وغير مؤمن، يوسوس لك الشيطان. من الله؟ يوسوس لك الشيطان. كيف الله؟ يوسوس لك الشيطان. من خلق الله؟ يوسوس لك الشيطان. لماذا تصلي؟ يوسوس لك الشيطان. لماذا تخاف الله؟ لماذا تسرق؟ لماذا لا تفعل؟ كل هذا من وساوس الشيطان. ونبينا صلى الله عليه وسلم أمرنا، والله سبحانه وتعالى من قبله أمرنا بأن نستعيذ من الشيطان، وليس أن نلعنه، لأن اللعن من حق الله سبحانه وتعالى وليس من حق البشر. واللعن هو الطرد والإبعاد من رحمة الله، ولا يملك هذا الحق إلا هو سبحانه وتعالى. كثير من الناس حينما يغتال من الشيطان يقول: الله يلعن الشيطان، الله يصيب الشيطان. السنة والصحيح والهدي القويم من الله سبحانه وتعالى: فاستعذ، وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. قال ربنا: من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، في صدري وصدرك. يوسوس لنا بأننا على غير الحق، بأننا على الباطل، بأن سكوتنا هو الباطل، يوسوس لنا بأن صلاتنا غير مقبولة، يوسوس لنا بأن ليس لنا توبة. يوسوس الشيطان بأن ليس لك توبة، وإن تبت فربنا لا يقبلها. هذا من وساوس الشيطان. أقدم ولا تخف إنك من الآمنين، فطوبى للمستغفرين. فاصل أعزائي المشاهدين ثم نواصل.
ورتل القرآن ترتيلا. هي أهم المواضيع التي نخوض فيها نحن الشباب ولا نكف الحديث عنها؟ أو ما هي الأمور الدارجة التي أصبحت تسيطر على جل اهتماماتنا وآرائنا؟ وماذا ينتظرنا في المستقبل وكيف نعد له؟ لنؤكد على أهمية هذه الفئة العمرية، ولنكذب من قال إن الشباب رداء اللهو واللعب. يدور برنامجنا الشبابي حول سلسلة من المواضيع التي تهم الشباب على نحو خاص وتتناول قضاياهم الدارجة، ونحاول الاقتراب إلى كل ما يجول في خواطرهم ويشغل تفكيرهم وطرح الحلول والآراء الممكنة، والخوض في العالم الرقمي والرياضي والثقافي وكل ممتع مفيد. ترقبونا في حلقة أسبوعية على شاشة قناة سلام الفضائية. أنس وصحاب في ساعة شباب. يا معاشر المؤمنين، التوجيه النبوي لكم أنتم أيها الشعوب المعنيون بهذا. فأين القلوب المؤمنة التي تطاطئ رأسها لله سبحانه وتعالى وتتسابق في أوامر الله من الحجاب والعفة والصلاة والصيام والزكاة؟ هذا الفتى خرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صادقا مخلصا مدافعا لهذا الدين. هذا هو ديننا وهذه هي رسالة سلام. ورتل القرآن ترتيلا. أهلا بكم أعزائي المشاهدين مرة أخرى، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. كنا قد توقفنا في الحلقات السابقة عن مراجعة لأحكام التجويد، وكنا قد وصلنا لتلاوتنا في وردنا للتلاوة في سورة أو جزء المجادلة، وها نحن الآن في آخر سورة من سور جزء المجادلة، وهي سورة المجادلة أو المجادلة. ونبدأ في هذه السورة الشريفة، ثم نعلق على بعض أحكام التجويد ونذكركم بها التي قد تم أخذها سابقا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم كل عمل وقول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا
أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب الله في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. أعزائي المشاهدين، ولنأخذ بعض أحكام التجويد التي قد تم أخذها في الحلقات السابقة وفي هذا البرنامج المبارك. قوله سبحانه وتعالى: إن الله سميع بصير في الآية الأولى، في ختام الآية الأولى سميع بصير. قلنا تنوين أتى بعده حرف الباء، والباء من حروف الإقلاب. وقوله سبحانه وتعالى منكم في الآية الثانية: منكم من نسائهم. منكم نون ساكنة أتى بعدها حرف الكاف، والكاف من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى منكم من نساء، منكم من ميم ساكنة أتى بعد حرف الميم وهي من حروف الإدغام. وقوله سبحانه وتعالى من نسائهم، من نسائهم نون ساكنة أتى بعد حرف النون، والنون من حروف الإدغام بغنة يغن بمقدار حركتين. كيف تقرأ؟ من نساء، من نساء. وقوله سبحانه وتعالى نسائهم ما هن، ميم ساكنة في كلمة نسائهم أتى بعد حرف الميم، والميم من حروف الإدغام. وقوله سبحانه وتعالى ما هن، النون هنا في ما هن هي نون مشددة. دائما النون المشددة والميم المشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى إن أمهاتهم، إن أمهاتهم النون في كلمة إن نون ساكنة أتى بعدها حرف الهمزة، والهمزة من حروف الإظهار. وقوله سبحانه وتعالى منكرا من القول، منكرا من القول في كلمة منكرا، النون في كلمة منكرا هي نون ساكنة أتى بعدها حرف الكاف، والكاف من حروف الإخفاء. والتنوين في آخر منكرا وأتى بعده حرف الميم هو تنوين أتى بعده حرف الميم، والميم من حروف الإدغام بغنة يغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى وإن، النون هنا في كلمة وإن هي نون مشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى لعفو غفور، تنوين في كلمة عفو أتى بعده حرف الغين، والغين من حروف الإظهار. وقوله سبحانه وتعالى والآية التي تليها والذين يظاهرون من نسائهم، نون ساكنة في كلمة من أتى بعدها حرف النون، والنون من حروف الإدغام يغن بمقدار حركتين، الإدغام بغنة. وكما تعلمون أن الإدغام ينقسم إلى قسمين: قسم بغنة في كلمة مجموع في كلمة ينمو، وقسم بغير غنة وهو حرفي اللام والراء. وقوله سبحانه وتعالى ثم، الميم في كلمة ثم هي ميم مشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى رقبة من، رقبة من، رقبة تنوين في آخر كلمة رقبة، تنوين أتى بعده حرف الميم، والميم من حروف الإدغام بغنة يغن بمقدار حركتين. وقوله عز وجل من قبل، من قبل نون ساكنة في كلمة من أتى بعد حرف القاف، والقاف من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى أن يتماسى، أن يتماسى نون ساكنة في كلمة أن أتى بعد حرف الياء، والياء من حروف الإدغام بغنة يغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى فمن لم يجد، فمن لم يجد النون في كلمة فمن نون ساكن أتى بعدها حرف اللام، واللام من حروف الإدغام بغير غنة، فمن لم يجد. وقوله سبحانه وتعالى متتابعين من قبل، تكلمنا من قبل نون ساكنة أتى بعد حرف القاف، والقاف من حروف
الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى فمن لم يستطع كذلك تكلمنا، فمن نون ساكن أتى بعد حرف اللام، واللام من حروف الإدغام بغير غنة. وقوله سبحانه وتعالى عذاب أليم وللكافرين عذاب أليم، عذاب تنوين أتى بعده حرف الهمزة، والهمزة من حروف الإظهار. وقوله سبحانه وتعالى إن الذين، إن نون مشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى الذين من قبلهم، الذين من قبلهم من نون ساكنة في كلمة من أتى بعد حرف القاف، والقاف من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى وقد أنزلنا نون ساكنة أتى بعد حرف الزاي، والزاي من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى آيات بينات، آيات بينات تنوين في كلمة آيات أتى بعده حرف الباء في كلمة بينات، والباء من حروف الإقلاب. وقوله سبحانه وتعالى عذاب مهين، عذاب مهين تنوين في كلمة عذاب أتى بعده حرف الميم، والميم من حروف الإدغام بغنة يغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى جميعا فينبئهم تنوين أتى بعده حرف الفاء، والفاء من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى فينبئهم بما عملوا ميم ساكنة أتى بعد حرف الباء، والباء من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى والله على كل شيء شهيد، شيء شهيد شيء تنوين أتى بعده حرف الشين، والشين من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى ألم ترى أن النون هنا مشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى ما يكون من نجوى النون ساكنة في كلمة من أتى بعد حرف النون في كلمة نجوى، والنون من حروف الإدغام بغنة يغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى ثلاثة إلا، ثلاثة تنوين أتى بعده حرف الهمزة في كلمة إلا، وهو من حروف الإظهار. وقوله سبحانه وتعالى ولا خمسة إلا كذلك تنوين أتى بعده حرف الهمزة، والهمزة من حروف الإظهار. وقوله سبحانه وتعالى من ولا أدنى من ذلك نون أتى بعدها نون ساكن أتى بعد حرف الذال، والذال من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى ثم ينبئهم، ثم الميم في كلمة ثم هي ميم مشددة تغن مقدارها حركتين. وقوله سبحانه وتعالى إن الله بكل شيء، إن الله بكل شيء، إن هي نون مشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله بشيء عليم، بكل شيء عليم تنوين أتى بعده حرف العين، والعين من حروف الإظهار. وقوله سبحانه وتعالى ثم يعودون قلنا ثم هنا ميم مشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى ويقولون في أنفسهم النون في كلمة أنفسهم نون ساكنة أتى بعد حرف الفاء، والفاء من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى إنما النجوى نون مشددة تغن بمقدار حركتين. وقوله سبحانه وتعالى شيئا إلا بإذن الله، شيئا تنوين أتى بعده حرف الهمزة، والهمزة من حروف الإظهار. وقوله سبحانه وتعالى وإذا قيل انشزوا النون في كلمة انشزوا نون ساكنة أتى بعد حرف الشين، والشين من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى آمنوا منكم النون في منكم نون ساكن أتى بعد حرف الكاف، والكاف من حروف الإخفاء. وقوله سبحانه وتعالى إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي صدق ذلك تنوين أتى بعده حرف الذال، والذال من حروف الإخفاء. وبذلك نختم هذا البرنامج المبارك وهذه الحلقة المباركة بالتعليقات أحكام التجويد التي تم أخذها في البرنامج. وهذه هي آخر سورة من سور جزء قد سمع المجادلة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يعلمنا ما ينفعنا،
ويزدنا علما، وأن يتقبل منا ومنكم كل عمل وكل قول صالح يعلمه الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ما قدمناه في هذا البرنامج وما استمعتموه في ميزان حسناتنا وحسناتكم يوم أن نلقاه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، ولا تعذبنا بهذا الكتاب يا رب العالمين، واجعلنا سادة الدنيا والدين. أعزائي المشاهدين، إلى لقاء وبرنامج آخر، أدعكم في حفظ الله ورعايته وعنايته. إلى لقاء آخر، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورتل القرآن ترتيلا.